السلام عليكم، معاكم دكتور حاتم. الفيديو بتاع النهارده هنتكلم فيه عن الاطفال اللي بترجع كتير. الطفل اللي اول ما ترضعيه يقوم مرجع اللبن كله اللي انت لسه مديهوله، تلبسي وتتشيكي وتلبسي الطفل عشان تخرجوا، واول ما تشيل الطفل يقوم مرجع عليكي اللبن تاني او مرجع على نفسه مغرق الهدوم. هنتكلم النهارده عن 5 نصايح هقولهم لك هيساعدوا بنسبه كبيره ان الترجيع عند الطفل ده يتحسن، وان الطفل اللبن اللي ياخده يفضل ثابت في معدته بنسبه كبيره. تابع معايا الفيديو ده. في الاول ما تنسوش تعملوا لنا لايك وشير للفيديو، وتشتركوا لنا في قناه لو انتوا على اليوتيوب، وتعملوا لنا فولو للصفحه لو انتوا على الفيسبوك. اطفال كتير بيبقى عندهم مشكله الترجيع دوت، تيجي الام تكشف وتقول لي يا دكتور الطفل اول ما بيرضع بيقوم مرجع اللبن، فبالتالي الطفل ما بيستفيدش من اللبن ده خالص. يا دكتور انا حاسه ان الطفل مش بيستفيد من اللبن اللي بياخده لان بعد كل رضعه بيرجع. اول نصيحه هقولها لك النهارده، بلاش ترضع الطفل كميه كبيره. الاوفر فيدنج او ان هو يرضع كميه كبيره دي يمكن العنصر الاساسي اللي بيخلي الطفل يرجع باستمرار. يعني مثلا تكون انت لسه مرضعه الطفل ومشبعاه وتقومي حاطاه على السرير، بعديها ب10 دقايق كده يبدا الطفل يعيط، فتيجي الحاجه تقول لك يا ستي رضعي الواد، او ابراهيم جوزك يكون عايز ينام يقول لك يا ستي رضعي الواد حرام عليكي. تقول لهم يا جماعه انا لسه مرضعاه ومشبعاه، يقول لك لا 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 لا، انت اللبن بتاعك خفيف مش مشبع الولد، رضعي الولد. فانت كاي ام عايزه تخلي بالها من صحه طفلها تقومي سامعه الكلام وماسكه الطفل ومرضعاه، بعد ما تخلصي له الرضاعه يقوم الطفل مرجع. الطفل هنا رجع مش عشان عيانه، الطفل هنا رجع عشان خد كميه كبيره، فده مهم جدا ان الطفل يرضع كميه قليله بس اول باول. بلاش نرضع الطفل كميات كبيره عشان ما نملاش بطنه يقوم جايب الحبه الزياده اللي انت بتفتكر ان هي ترجيع مرضي. حتى الطفل ده بعد ما بيرجع تلاقيه يبدا عليه علامات الارتياح كده وينبسط، ده طفل مش عيان، ده طفل كان واخد كتير فلما رجع استريح شويه. دي اول نصيحه، خلي الرضاعه بالنسبه للطفل دي كميات قليله بس اول باول. النصيحة التانية اللي هقولك عليها مهم جدا ان انت تكرعي الطفل كويس، ان احنا نجشأ الطفل. بعد ما تخلصي الرضاعة او في نص الرضاعة هاتي الطفل كده وحطيه على كتفك وخبطي على ظهره كده خفيف لحد ما يبدأ الطفل ده يتجشأ او يكرع بمعنى اصح. تعملي الكلام ده مرة في نص الرضاعة ومرة في اخر الرضاعة. الطفل اللي بيبلع هواء كتير في وسط ما هو بيرضع، الهواء ده بيعمل له انتفاخ وبيضغط على بطنه بحيث ان هو يبدأ يرجع، فلما بتبدأي تكرعيه موضوع الترجيع ده بيقل بنسبة كبيرة. هنكرعه مرتين، مرة في نص الرضاعة ومرة في آخر الرضاعة. تالت نقطة، بعد ما تخلصي الرضاعة للطفل وتكرعيه نيميه مرفوع شوية أو ثبتي راسه شوية. بلاش إن إحنا بعد ما نخلص الرضاعة للطفل نقوم رجينه كده عشان يعني كده على علامات الحب، أو ماسكينه نقعد نبوس فيه. الرجراجة بتاعت الطفل دي ممكن تخليه يرجع شوية. خلي الطفل نايم مرفوع كده بزاوية بحيث إن ده هيخلي موضوع الترجيع معاه يقل بنسبة كبيرة. مهم جدا ان انت بعد ما تخلصي الرضاعه للطفل وتكرعيه نايميه مرفوع شويه كده بس يكون ثابت. رابع حاجه، لو الطفل بيرضع صناعي وبيرجع كتير اديله الفورمولا الاي ار اللي هي بتاعه الارتجاع. ده بيبقى اللبن فيها كثيف شويه فبيخلي الطفل الارتجاع عنده ده يبدا يقل واللبن يبدا يثبت في بطنه بنسبه كويسه، بس اللبن ده اللي هيكتبه لك الدكتور بتاعك. فمهم ان انت لو شاكه ان الطفل ده بيرضع صناعي وشاكه ان الترجيع ده نتيجه الارتجاع، روح للطفل ممكن يكتب له حاجه يكون لبن اي ار، ده هيساعد بنسبه كبيره ان الترجيع ده يتحسن. خامس نصيحة ودي للأطفال اللي بدأنا ندخل لهم الأكل من عمر 4 شهور ل6 شهور، حاول إن أنت تزودي الكميات بتاعة الأكل شوية. الأكل بيبقى كثافته تقيلة بيثبت شوية عن اللبن، ما بيرجعوش زي ما الطفل بيرجع اللبن. ال5 نصايح دولت هتعمليهم في الحالات اللي هي الترجيع فيها مش مرضي، اللي أنت رحتي للدكتور والدكتور قال لك الترجيع ده مش مرضي، الترجيع ده يا إما زيادات يا إما الطفل عنده ارتجاع، لكن مش ترجيع مرضي. الترجيع المرضي ليه علاج دوائي الدكتور بتاعك هيكتبه لك، لكن دي نصايح بتتاخد للطفل اللي بيرجع وبيزيد كويس. في الاخر بقى لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لنا لايك وشير للفيديو، وتشتركوا لنا في القناه لو انتوا على اليوتيوب، وتعملوا لنا فولو للصفحه لو انتوا على الفيسبوك، ولو احتجتوا اي حاجه سيبوها في التعليقات تحت وانا هرد عليكم قدر الامكان، وشكرا لكم.